فكرة النهاردة بوك مع جراب للموبايل سهل جدا ومناسب كهدية في عيد الأم. هستخدم خيط المكرمية القطن سمك الفتلة 3 ملي، وممكن نستخدم خيط السلسلة، وبإبرة 5 ملي هنعمل عقدة البداية و30 سلسلة. بين السلسلة التانية نشتغل غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة، هيكون عددهم 29 غرزة حشو. ببدأ سطر جديد بسلسلة وحشو في أول غرزة في الحلقتين. وارتفع بعرض ال29 غرزة دول 32 سطر. هيكون عرض القطعة دي 21 سنتي وطولها تقريبا 22 سنتي. أعد 15 سطر وأعلم عند السطر ال15. سلسلة واشتغل غرزة حشو قدام كل سطر. السطر الأول مش هنشتغل قدامه، هنعتبر السلسلة دي بمثابة أول غرزة. هنشتغل في السلسلة دي وغرزة الحشو دي وهكذا. وبكده أنا اشتغلت على آخر 15 سطر سلسلة، وارجع بسطر تاني على ال15 غرزة دول. لغاية السلسلة اللي بدأت بيها. بمسك الطرف التاني وأدخل بالإبرة في أول غرزة وأعمل سحب. واشتغل على سلاسل البداية دي كلها غرز سحب. ولما يخلص السطر أعمل سحب قدام السطور، غرزة سحب واحدة قدام كل سطر.
أكمل على كل السطور. وغرز سحب كمان على السطر الأخير. لحد الغرزة اللي شبكت بيها الطرفين. ممكن نكتفي بالسطر ده، بس أنا هعمل سطر تاني بغرزة السحب. وقبل ما أقطع الخيط أسيب حوالي متر. وخيط ال15 غرزة دول بال15 سطر، غرزة قدام سطر بالعدد. للجراب هعمل عقدة بداية و11 سلسلة. من السلسلة التانية هشتغل 10 غرز حشو. سلسلة وحشو في الحلقتين في أول غرزة. الغرزة التانية نعمل حشو عميقة، فبدخل بالإبرة تحت غرزة الحشو.
الغرزة اللي بعدها حشو في الحلقتين، واللي بعدها حشو عميقة، وأكرر. وآخر غرزة في السطر هتكون حشو عميقة. سلسلة، ويبدأ السطر بحشو في الحلقتين، والغرزة اللي بعدها حشو عميقة، فبيكون فوق غرزة الحشو العميقة غرزة حشو في الحلقتين، وفوق غرزة الحشو بنشتغل حشو عميقة. بشتغل تقريبا 20 سطر، أو بطول 15 سنتي. دلوقتي هعمل سطرين بغرزة السحب حوالين القطعة بالكامل، زي ما تعودنا في الجناب بنعمل غرزة واحدة قدام كل سطر. بنتنقل من ضلع للتاني من غير أي تزايد في الأركان.
بكده أنا عملت السطرين كاملين. من أول هنا هبدأ أعمل غرز حشو، بس مش في الحلقة الأمامية ولا الخلفية، في حلقة ظهر الغرزة. دي الحلقة الأمامية ودي الحلقة الخلفية، بس احنا بنشتغل على الحلقة دي. بنشتغل على الثلاث جوانب دول. لما بخلص أول سطر سلسلة وارجع بسطر تاني من غير أي تزايد أو تناقص. السطور دي بتحدد وسع الجيب. أنا اشتغلت 3 سطور، وقبل ما أقطع الخيط بسيب حوالي متر. لأني ثبت زرار على الجيب فلازم أعمل عروة في الغطا الصغير ده، فاشتغلت 10 سطور بعرض 4 غرز حشو، والسطر ال11 ببدأه بغرزة حشو، وبعدين 2 سلسلة، وافوت غرزتين واعمل غرزة حشو، وبعدين سلسلة وحشو في أول غرزة، و2 سحب فوق السلسلتين، وحشو فوق آخر غرزة. دلوقتي هبدأ في خياطة الجراب. أبدأ بعد حوالي 5 أو 6 غرز من هنا، وامشي بالخياطة على نفس خط الغرز. أمرر الإبرة تحت غرزة واحدة، وفي الجيب أدخل الإبرة في غرزة وأطلعها من التانية، وامشي بنفس الطريقة.
قصيت سوستة أكبر بشوية من فتحة المحفظة وهخيطها بخيط الصيد البلاستيك. بتني البداية لتحت بالشكل ده. وبمشي بغرز الخياطة على خط واحد على السوستة، والطرف التاني بسيبه مفرود لحد ما اركب جرار السوستة. بعد كده بخيطه عشان اكون امنت على السوستة من الطرفين. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة عشان لسه عندي افكار كتير لشنط كروشيه. باي باي.